نبداو. oui السلام عليكم. انا نكسروا في الببوش congélé. هذا مليح شلايض، مليح زيستوم la sauce، مليح بالمقارون، مليح بكلش. هكذا نقصوا شوية تعب، ماشي نكسروا هكذا بال marteau. وجاتني معلومة دروك، مانيش عارف ربنا يعلم، زيدوا قراو بحثوا عليها انتم. جاتني معلومة شابه زعما، واش علموني نعلم، معليش خويا. قالوا لي هذه بكري، هذا الببوش راك تشوف فيه ناكلوه على كل حال، هذا سكونجير protège على كل حال المرض اللي ماشي شباب، cancer ربي يشفي امة محمد منه. انا على كل حال protège ماشي راح يجيك، هذا يجيك خويا، ما عندنا ما نهربوا منه. هذا قال لك افنيقيين هكذا. الفينيقيين. اه الفينيقيين. الفينيقيين كيسقموا به الصبيغه، هذا اللي كلها تاع الصبيغه كاع تصيبوها لهنا. شوفوا هيا شوفوا وحدكم، هذا هكذا كل واحد كيفاش داير الصبيغه نتاعها باش تعرفوا. جاتني معلومة شابه اليوم، قالوا لي ديروا به الفينيقيين صبيغه، وربنا يعلم. donc انتم علموا وحنا تعلمونا. جوا ها ماذا بيكم قاري يعطيني السؤال هذا هكذا. شوفوا سكوجي كانوا يديروا به بكري صبيغه وحنا ناكلوه. مادام ما لحقتناش كيفاش يخدموا به هما، والله ما على بالي. على كل حال كي تدقي يدك تولي كاع تولي خضراء كيما كان النوع هذا. شوف شحال شابه la couleur تاعو، شوف كي داير la couleur تاعو. حنا علمونا نعلمو، هذا يسموه حنا نعيطوا له سكونجيت، معروف بسكونجيت. علمونا espagnol سكونجيت هكذا. donc انا واش غادي نقول خاوتي، واش علمونا نعلمكم، واش وراونا نورو لكم، ماشي حاجة حرام نورو لخاوتنا. نعلمو نشوفو كل حاجة نشوفوها ونتعلموا ان شاء الله. انا على بالي نطيبوا هذا، هو يتباع غالي بصح حنا ما نبيعوهش. دوك نديرو حنا نبغيو نديرو به، او جا سيدنا رمضان نبغيو نديرو به البوراك، او جا اسامة من الماس خاف ولا يموت، خاف من المرض لا يموت، والمرض ما كاش، راهم يجيبوا لنا بين الوقت. كي دار الروس الحربة ما يهضروا على المرض، نساوها المرض كاع، انا كاع مرضى مكرشنا، اللي ما يضرب اللي ما يضرب اللي ما يضرب، بسم الله خلينا نوقفوا. هاني كانت ما كاش الحرب، هاي كاينه كورونا 500 800 او يموتوا 500 600. هو كي قلع الحرب بوتين نساو كاع كورونا. شنو هما الاجنبيين؟ هما الاجنبيين هما اللي يخلطوا فيها. على كل حال كاين رب واحد، ماشي كاين زوج ربوبان نهضروا من الدنيا. صح كورونا نسيتوها، باش تهضروا عليها لا في التلفزيون لا في النشرة لا في الهدف، ونحيتوها تاع عيط ال 14 عيط ما كاش، نسيتوها. معليش ربي كنت نتلاهاو مع الحرب. لا الحرب عم يتيري بعد ما يصير عنده واحد جهنم، عنده واحد شيطان. حنا فين حنا في الجزائر كاين الشواطين معمره، ماشي غير missile الشواطين وانت تصيبهم عنده 70,000 وجه. فما هذه القرية لا الشيطان تاع الصح. شو هذا هو ماشي اللي نعلو ربي الشيطان، بصح تشوف يمشي مع البيضاء ومع الصفراء، حنا نسمو هذاك الشيطان. mais هو يجي معاه مع بوهلان وبعد مع جلول، هذاك هو الشيطان. انا الشيطان الله ينعلو على كل حال. بصح العبد اللي فيه زوج انواع تاع وجوه، هذا الوجه عندك واحد تبدله مع اللي عندها الدراهم وجه، مع الفقير وجه. هذوك صافي حنا نبداو شوية شواطين. الشواطين حنا نعرفوا بكري شنو الشيطان هذا. شنو الشيطان تصيبو معاك في ال marché في القهوة وين تدور تصيبو الشيطان يدور معاك صاحبك. اهلا خويا، صح هو مسكين مريض من قلبو شيط، معليش خلينا من الناس هاي براسك. ونحكي لكم بحاجة مفيدة شابه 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 شابه. اللي عنده الدراهم، اللي عنده الدراهم كاينه جامعه ابو هارون في 625 mètre carré، خصنا ال tapis. اللي عنده الدراهم ماشي واحد بيبيع يتعب، خلينا دائما يتعب في الصومي، ما سحقهاش هذيك. انا طفله تزوج لمينا الدراهم، كثر خيركم وكثر خير ربي، وربي يجازيكم الخير ان شاء الله اللي يعاوننا بالكلمة وبالدعاء تاعكم. نسحقونا دعاءكم ونسحقوا اللي عنده الدراهم هكذا. انا ماشي نسحقوا غير دراهم دراهم، نسحقوا من دعاويكم يشفونا شوية. خاصة لا tapis تاع جماعة وجاي سيدنا رمضان وما يصلوا الناس بال tapis هذاك. على كل حال انا ماشي انا نضمن لك، ربي هو اللي يضمن لك. كي دير عفراك على عند ربي تصيبها علوفات، واللي مد ما يفقرش هكذا. اللي مد عمره ما يفقر، اللي مد دائما ربي يزيد له. حنا ماذا بينا يكونوا ناس واحد ولا زوج كاينين، على بالي تزاد فيها زعامة، اللي شفت التلفزيون كاع واحد ولا زوج يتقرب منا بال tapis تاع الجامع. واحد بوسماعيل صباغ عندنا الجامع complet، جامع كاع واش ابو هارون صبغة واحد بالك واحد البوارو منا مسكين ينفض الغبار. معليش على كل حال حنا كاع مسلمين. وكاع نبغوا ربي، كاع نديروا cadeau لربي. cadeau ديروا لروحك ويدعوا لك الناس بلا ما يعرفوك، كي تدخلوا يصلوا يسموا tapis شباب يدعوا لك. ذرية صالحه، ان شاء الله امراة طايعه، ذراري طايعين. حنا واش نستحقوا الدنيا؟ ما نستحقوا والو، الدراهم جايين ورايحين، كيما حنا نروحوا ما نزيدوا لهم. الدراهم اليوم فقير هذا مربح، دراهم ما كاينش الحسابات تاع الدراهم. اليوم عندك 100,000، غدوه عندك 2 ملايين، اللي عليه ما عندكش كاع. هذه هي الدنيا، حياة الدنيا دايرة كيما هكذا. ما نعبدوش غير دراهم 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 وننساو ربنا. وديك كاين جامع في بوهرون خصو tapis فيه 620 mètres carrés. اللي عنده كاين الناس على بالي بلي كاين كيهضر هكذا، ماشي نهضر صح، كاين الناس يصدقوا. يا خويا ما تجيب لي الدراهم ليا، ما تجي عندي. جامع جا فيه وسط بوهرون فوق قدام بني تاع بوهرون، جامع كبير دخل فيه، راني معبرو عبرناه فيه 625 mètres carrés. اللي عنده دراهم، اللي عنده دراهم، يا جاي سيدنا رمضان تراويح يقعدوا فوق 60 واحد يصلوا يدعوا لربي، بلا ما يدعوا لربي وخلاص كي يشوفوا tapis شباب يدعوا لك بالسيف، تلحقك الدواء عند ربي ولا عندك والديك يلحقهم القبر، وانت الصحة تاعك صدقه مليحة، الانسان طول له في عمره وتبعد عليه البلاء. انا مثلا هضرك ما واش كاين في صدقه عشان فيها المعنى تاعها، هي طول البلاء سور، ومن يدك طول لك في عمرك بعد حين. واش يقول الدين؟ انا ما نعرفوا الدين، اللي كرموا ربي بالدراهم ماذا بينا يفرحنا، يا عندنا tapis ما نسمع به انا، يسمع به غير ربي. جيبوا الدجاجة، ادخل جامعة ابو هارون شوف الجامع شاف فيه 625 متر، فيه 650 mètres carrés. انا درت النداء ليكم انتوما، اللي ما عندهاش دراهم يدعي عندنا للناس، واللي عنده دراهم هكذا. شكون علاه انا يعني تلفتني في حاجة، في لامبارسا كاين السردين blocage، في عندنا بورقاله والقل كاين السردين، وهنا في دير لاباس ما فيهاش السردين، ماشي عارف ولا حنا ماشي شابين ولا السردين فيها واش كاين. هنا في لامبارسا السردين كاين، رشيدات كاينه، تقولوا لي هنا ما كاين حتى حبه سردين. القاله لهي وعندنا الطرف، فما وين كاين الحوت سردين سرداج في هذه في الشرق، وحنا في بوابه كاين السردين. عندنا شبك، عندنا ال poivre، وراهي لاماس ماهيش عارفين خاوتنا هكذا. لاماس فينا وقيلا حنا اللي مرضى في بوارو. على كل حال ربي حنا مرضى سور. او السردين كاين الحمد لله، كاين في باز لامارسا دخلت السردين اش دار، وفي عندنا كاين السرداج قالوا لي عليه دروك سرداج شباب. ان شاء الله يهبط الفقير، انا هناك من هنا مازال انا ما ناكلوش، ان شاء الله يهبط الفقير وياكل الفقير خير ما نموتوا كاع في الليل. على ما كاين الروس يتحاربوا كاع، كاش بيصير مضر ابو القارات. بالك تطيح عندنا في ال port ابو هارون، بالك تطيح في حيدره، بالك تطيح في ساعة الشهداء، بالك تطيح في وهران، ونعشوا ميتين كاع ونادمين. يا دوك اللي عنده الدراهم اجي يدخل الزمان جاب ربي نشوف فيها ربي على بالي ولا على بالو. حنا نهضروا برك كيبداو بالحرب بالنووي يضرب ضرب خلاص troisième guerre mondiale. حنا ان شاء الله ما طفاش، يطفي هذه النار ان شاء الله بربي، ويضرب الظالم بالظالم هكذا. هذو كاع كفار ان شاء الله ربي يضرب الظالم بالظالم وحنا نخرجوا منهم سالمين. هكا ندعو ربي يضرب الكافر مع الكافر وحنا نخرجوا سالمين. لكن نخرجوا سالمين ما نولوش طاغيين هكذا، نقولوا نعرفوا كاين ربي ونعرفوا باللي كاين الرب هو اللي يحاسبنا، من غير ربي ما كاينش يحاسبك. ما تخونش، ما تديش حق الناس، فما يحاسبك الدولة تحاسبك. كي تكون ربي ماشي مليح ربي يحاسبك. تكون دي حاجة بينك وبين روحك تخون وتسرق، هذيك بينك وبين روحك شوف غير ربي سبحانه. وربي دائما معانا ماهوش غايب. صافي خلينا نخافوا من ربي وما نخافوا من الروس، ولا خافوا كان سنيتي جاي مطرطق ولا. على كل حال ان شاء الله الفال تاعهم يطرطق عندهم يجي عندنا هنا. كفار مع الكفار ان شاء الله ربي يخلطهم بعضهم بعض، وحنا نخرجوا سالمين وان شاء الله نولوا غالمين. البترول طلع، ما على باليش البترول كيدير 200 mille ولا 500 mille ولا 20 مليار، ما على باليش به انا، ما تكونش دراهم ماشي يجوا عندي. راهم يسقموا بهم الجزائر كاع ويسقموا بهم الجزائر. كي يطلع كي يدير 200 دولار انا ما يهمني، كي يدير 20 mille دولار انا ما يهمني. يهم بلادنا ايه، ان شاء الله تسقم الحالة ويدخل خدامه يخدموا والشعب يولي ناشط، دراهم يلو كاينين. بصح ماشي الدراهم تاع الرقاد، تخدم تصور دراهم ترقد ما كاش منها، دراهم يجوا جيب هذو. ان شاء الله بربي يكونوا شابين ونخدموا لبلادنا لبلاد ولولادنا، وان شاء الله بربي الجزائر يخليها كاع مليحة. والظلام خليهم يتقبلوا بعضهم بعض. الاخر يضرب منا ويضرب منا، انا نبقاو نشوف التلفزيون، او بابا ضربهم بالشيطان، او بابا في جهنم. نجيبوا معاهم الوقت كيما البرصا ولا الريال نشوفوا في التلفزيون هكذا. انا معاهم صابرين ومهنيين وعايشين في بلادنا ان شاء الله. احنا ما عندنا نووي، احنا عندنا الزروديه واللفت والباذنجان والبطاطا والطرشي والحار، ها اللي كاين في الجزائر. ما عندناش الصواريخ هنا، احنا خاطيتنا الصواريخ. كاين صواريخ تاع بومارلي هذوك شابين يسقموهم الناس. شابين كاين، هاو ضحك السيد. كاين صواريخ يسقموهم خاوتنا، بومارلي يسموه قارو بومارلي. تسمى دائما مدوخ، ما بالكش وين راك الدور. احنا ماشي مدوخين ونقصروا مع خاوتنا ونضحكوا. الفلايك هاي القارية وحنا نهضروا. دوك لا كنتو زعماء الجزائريين زعماء. عندنا tapis في الجامع فيه 625 mètres carrés. اللي عنده نقول لكم ماشي واحد يكلف روحه ما عندوش. اللي عنده شكاره يا خويا ربي يقوي عليكم الشكاير ان شاء الله بربي. انتم ترفونا نفقر كي يكون عندكم الدراهم انتم تديروا بهم الخير بعضكم بعض. نشوف بهم في التلفزيون، نشوف في التلفزيون نفرح بكم وتبكوني وتزهوني. درت نداء الجامع، درت نداء الطفلة باذن الله عاونوني والله غير كثر خيركم. درنا نداء الطفلة، كاين واحد الاخ جاب لنا جاب، ما بغيتش نقول لكم بلادو مين، ماذا بينا نتعاونوا على الخير. اخ ماشي من البوارون جاب لنا صالون تاع marocain، وواحد جاب لي فريجيدير والدراهم الحمد لله كثر خيرهم، وداروا فيها الثقة كثر خير سبحانه، والثقة اللي داروا فيها الناس. وان شاء الله بربي سبحانه يزوجوها تتزوج عند راجلها، وان شاء الله بربي نطلبوا لهم حنا في الدار السعادة، الهنا والسعادة. هذا واش نطلبوا لها، ان شاء الله دير ذرية صالحه بدعاويكم انتوما. هي طفله قلت لكم يتيمة، الاولى قلت لكم طفله يتيمة وما عندهاش، وهذاك تغيب لها يماها، راكم تعرفوا كيف دايرة ام في الدار، ركاز الدار ام. وخوتي تحياتي لكم ناس المديه بصغيركم وكبيركم. واش كاين في الجزائر 58 ولاية، parce que انا عارف بلادنا كبيرة الله يبارك، كبيرة بلادنا فيها غيري منا كاع العالم غير منا، بلادنا كبيرة والله يخلي الرجال وين يكونوا ان شاء الله ربي يخليهم مليح. وخاوتي تيزي وزو القبايل معاكم، ونحبوا القبايل، القبايل نعرفكم واش دايرين، نعرفهم قبايل وين يكونوا زنده هكذا، ما تغيروش منهم تقولوا ماشي زنده زنده هكذا. عندنا باد، عندنا بيه فاني الله يبارك فيكم، اصحاب تلمسان، معسكر ما ننساكمش، معسكريه عين دفله والله ما ننساكم، المديه، طابلاط، ودرهيو، السطيف العالي يا خويا، وهران الباهيه، تلمسان، مستغاليم، سلامار وبرد الحال. والسلام عليكم وتحياتي منا من ال port تاع بوهارون، العسكر الجزائري complet من الجندي حتى اللي يحكم في الجندي. والسلام عليكم وتلقاو الخير.